غنشوفو في هاد الحصة في هاد لا فيديو هذا واحد النوسيون اللي هو النوسيون ديال لي ليست في بيتون. دونك غنشوفو أول حاجة شنو هما لي ليست بعدا. دونك لي ليست هما سي ان طابلو دون لاكيل اون بو ميتر دي دوني. هنايا بالنسبة لينا في الاختلاف اللي كاين في بين لي ليست و لي طابلو مثلا بحال لونغاج سي ولا شي حاجة، ان لي ليست عندنا هنا كيكون ممكن ندير فيها اي تيب، يعني كيكون عندنا واحد ليتيروجين ديال لي تيب، يعني ممكن نحط لي زونتيي شين كاركتير لي ريال انسي دو سويت. يعني بالنسبه لنا جينيرالمون اون ليست هي une variable dans laquelle on peut mettre plusieurs variables، يعني ستوكي كلاسي ان grand nombre de données. يعني ولي باش نستعمل plusieurs variables، مثلا نديكلاري واحد الفاريابل a b c d ainsi de suite، ممكن نستعملو حنايا واحد النوسيون اللي هو النص ديال لي ليست و بيان لي طابلو. بالنسبه لي ليست عندنا في بيتون كيكون عندنا هما لي طابلو ديناميك. شنو هو الطابلو ديناميك؟ الطابلو ديناميك انه عندنا واحد الطابلو ممكن اجوتي اون بو اجوتي دي زيليمون ا اون ليست، يعني ناجوتيو لي زيليمون في واحد لا ليست، نسوبريمي لي زيليمون في لا ليست. ويعني بالنسبه لينا هنايا الوقيته فاش ناجوتيو واحد ليليمون كيديكاليو هادوك لي زيليمون اخرين كيديكالا، والوقيته فاش نسوبريمي شي ايليمون كيديكالا عاوتاني يعني كيتقلص داكشي. وكيكون عندنا بالنسبه لي طابلو ديناميك لو نومبر ديال ليليمون ما كنحددوش. بار كونتر في دوطخ لونغاج بحال سي ولا جافا ولا اف، كاين في جافا لي زاريليس، يعني بحال سي مثلا كنجيو كنديكلاريو انت طاب، كنحددو له نومبر ديال ليليمون ديال البدايه، شحال من ايليمون غيكون عندنا في لو طابلو. بار كونتر هنا لو نومبر ديال ليليمون ما كنحددوش. دونك غنجيو يعني بالنسبه لي ليست بيرمي دو مانيبيلي ان سيكونس دوبجي موديفيابل. يعني بالنسبه لي زوبجي عندنا هنا ممكن موديفيو، يعني ممكن نسبريمي واحد ليليمون، ممكن اجوتي واحد ليليمون، ممكن ندير واحد كاسمون دي زيليمون، يعني ريفيرسي واحد لا ليست، يعني نقلبوها. كونتيان ان نومبر نون فيكسي ديليمون، يعني بالنسبه لنا هنايا كيكون عندنا لو نومبر ديليمون ني با ديتيرميني، ما كنحددوش. وكيكون عندنا peut contenir des éléments de type différents، يعني ممكن نلقاو وسط لا ليست نلقاو فيها لي زونتيي لي ريال لي دوبل لي شينت كاركتير انسي دو سويت. يعني كتكون عندنا واحد ليتيروجين في لي زيليمون ديال لا ليست. دابا غنشوفو كيفاش نديكلاريو اون ليست و بيان ديفينير اون ليست. جينيرالمون باش نخدمو اون ليست كنجيو كنديرو الا بغينا اون ليست فيت كنديرو لو نو ديال لا ليست وكنستعملو هاد لي كروشي هاد. بغينا نعمرو لا ليست من البدايه كنديرو لو نو ديال لا ليست وكنحددو لي زيليمون اللي غيكون عندنا في لا ليست. يعني مثلا واحد لا ليست دي زونتي، هنايا مثلا اون ليست عندنا فيها لي زونتيي لي تيكست شينت كاركتير لي ريال شينت كاركتير انسي سويت. يعني كيكون عندنا كرياسيون دين ليست كونتيني دي زيليمون hétérogènes. Ou bien on peut créer une liste à l'aide de la fonction prédéfinie les list. Donc le nom de la liste, on a la méthode list. Donc on peut initialiser la liste vide. D'abord on va comment accéder aux éléments d'une liste. Donc généralement باش accéder à un élément d'une liste كنستعملوا les indices. Donc كنديروا le nom de la liste، le nom de la liste suivi du crochet et l'indice، يعني la position فين عندنا داك ليليمون. مثلا الا بغينا ليليمون ديال الخانه الاولى كنديروا لو نو ديال لا ليست لانديس زيرو. جينيرالمون بالنسبه لي زانديس باش كنبداو في اي لونغاج كنبداو من لانديس زيرو بالنسبه لي طابلو. دونك يعني الخانه الاولى هي دانديس زيرو. بالنسبه للبيتون عندنا واحد الحاله خاصه ثانيه اللي هي انهما لي زانديس بوف اتر بوزيتيف او نيجاتيف. يعني ممكن يكون عندنا لي زانديس بوزيتيف بحال مثلا صفر واحد جوج ثلاثة انسي دو سويت، او بيان نيجاتيف موان زان موان دو موان تخوا انسي دو سويت. يعني موان زان هي اخر خانة في لي ليست، موان دو هي قبل الاخير انسي دو سويت. زيرو لانديس زيرو هي الخانة الأولى، واحد هي الخانة الثانية انسي دو سويت. دونك عندنا واحد
on peut accéder aussi à une sous-liste. بالنسبة لينا ممكن نأكسيديو لواحد سو ليست في لي ليست باستعمال لوبيراتور دو سيليكسيون. دونك كيكون عندنا جينيرالمون ديبي غنبداو من هنايا الفان جينيرالمون هذا اكسكلو ما داخلش، يعني فحال الا كنديرو داك القيمه اللي غادي تكون عندنا هنايا موان زان. والبا هي لو با دانكريمونطاسيون يعني باش غنبقى نطلع. دونك الا جينا مثلا نديرو ليست اي جي، دونك يعني ان اكستريو اون سو ليست اللي كتبدا لنا من لانديس اي وكتنتهي في لانديس جي موان زان. ولو با هنايا با ديفو سي ان ليست اي جي. لو با هنايا كنديرو كنحددو يعني لو كا. الا درنا ليست اي يعني كنبداو من لانديس اي جوسكا لا فان. هنايا العكس، كنبداو من البدايه جوسكا جي موان زان. الا درنا ليست وكنديرو دو بوين يعني كنكستريو لا ليست كلها. دونك الا خدينا ليكزومبل نومبر، هذه واحد كرياسيون ديال ليست ديال نومبر. الا بغينا نافيشيو اون ليست كنديرو برانت لي نومبر كتافيشينا لي ليست فحال هذا الشكل. الا درنا برانت لو نومبر يعني النومبر دانديس زيرو، يعني ليليمون اللي عندنا في الخانه زيرو هي 40. برانت لو نومبر اللي عندنا موان زان اخر اليمون اللي هو 3. برانت لو نومبر جوج 6، يعني غنبداو من لانديس جوج فين هو جوج، هذا زيرو واحد هذا جوج، يعني غنبداو من هاد البوزيسيون من واحد حتى لستة، وستة ما داخلاش يعني 5، يعني حتى لانديس 5 زيرو واحد جوج 3 4 5 يعني حتى ل9. هاهي هنايا برانت لي نومبر، يعني بالنسبة لينا هنايا لي نومبر غنبداو من موان 5، يعني يعني كنجي من هاد الجهة موان زان موان ان موان دو موان تخوا موان كات موان 5 من هنايا حتى موان دو، و موان دو اكسكلو يعني كنزيدو ديما موان زان يعني موان تخوا حتى موان تخوا. دونك موان زان موان دو موان تخوا يعني حتى ل 20 انسي دو سويت. برانت لي نومبر غنبداو من 5 حتى ل 20، يعني لانديس 5 جوسكا لا فان دو لا ليست. هنا العكس، غنبداو من البداية ديال لا ليست اللي هي 40 جوسكا لانديس 3. دونك غنشوفو هنايا هنا لي زوبيراتور سور لي ليست. دونك عندنا جينيرالمون عندنا لي زوبيراتور اللي ممكن يكون عندنا في لي ليست. عندنا لوبيراتور بلوس، دونك عندنا لوبيراتور بلوس يعني كنعنيو بها لا كونكاتيناسيون دو شين دو كاركتير. وعندنا لوبيراتور ايطوال كنعنيو به duplication de chaîne de caractères de liste. On a des listes, on a les listes généralement. T'as les chaînes de caractères de même في les chaînes de caractères. إلا خدينا ليست A من 1 2 3 وليست B 4 5، دونك إلا درنا ليست C كتساوي لنا ليست A بلس ليست B، يعني هنايا لا كونكاتيناسيون دو ليست. دونك كتعطينا كوم ريزولتا 1 2 3 4 5. ليست C هنايا plus 6 يعني ajouter un élément à la liste C. وبالنسبة للدوبليكاسيون كنديرو يعني dupliquer la liste B 3 fois. دونك غيكون عندنا كوم ريزولتا 4 5 4 5 4 5 3 fois. دابا نشوفو واحد ليليمون اللي هو اساسي، هي لوبيراتور in. دونك كنستعملو in pour tester l'existence d'un élément dans une liste. exemple عندنا لا ليست ادمي لينا زياد اسماعيل اكرام كميل انسي سويت. دونك بغينا نتيستيو ليكزيستونس ديال هاد الحسن هذا. دونك اف حسن ان ادمي برانت فيليسيتاسيون، يعني الا كان حسن في هاد لا ليست ديال لي زادمي نقولوا ليه ودي مبروك، سينو برانت ديزولي. دونك حسن نيكزيست با في هاد لا ليست، دونك افيشينا كوم ريزولتا ديزولي. on peut utiliser aussi not in. دونك نوت ان هي العكس ديالها، اف حسن نوت ان ادمي برانت ديزولي، يعني الا ما كايناش حسن سميتو غنقولوا ليه ديزولي. إلز يعني العكس ديالها، يعني كاين برانت فيليسيتاسيون. دابا غنشوفو الباركور لي ان ليست جينيرالمون، يعني باش نافيشيو لي زيليمون ديال ليست يعني باركورير واحد مورا واحد. دونك اون بو utiliser des fonctions prédéfinies range و
لين هي لو نومبر ديليمون دين ليست وكنستعملو لي بوكل فور. دونك عندنا ليكزومبل ديال لا ليست. دونك الا بغينا نافيشيو لي زيليمون ديال ليست نوتيليزي لا بوكل فور اي ان رانج لين ادمي يعني لو نومبر ديليمون ديال لا ليست شحال من إيليمون وغنبقى نافيشي برانت ليليمون دانديس اي اد يعني ادمي اي هنايا ليليمون ديال لا ليست. Donc l'élément d'indice 0 et l'élément d'indice 1 et Z, ainsi de suite. Ou bien on peut utiliser aussi la boucle for élément in admis. يعني هنايا كنافيشيو directement l'élément ديال la liste. يعني نباركوري واحد مورا واحد print l'élément A. Donc هاد l'élément اللي قرينا يعني غيقرا لنا يبدا لنا بهذا من بعد هذا من بعد هذا من بعد هذا يعني وغيافيشينا في هذا الشكل. إلا بغينا ناجوتيو لي زانديس في هاد البوكل الثانية دونك ممكن انيسياليزيو واحد لانديس في البداية زيرو et on peut afficher directement l'élément ونافيشيو لانديس هنايا. غنجيو دابا لي فونكسيون بريديفيني بالنسبة لي ليست. عندنا لا فونكسيون لين هي كترجع لينا لو نومبر ديليمون ديال ليست و لا فونكسيون مين كترجع لينا لو مينيموم ديال ليست و لا فونكسيون ماكس كترجع لينا لو ماكسيموم ديال ليست. وبالنسبة لا فونكسيون سورتيد كتعطينا اون ليست تريي يعني دوردر كرواسون من الصغير للكبير. وعندنا لا فونكسيون ديل généralement pour supprimer une liste ou bien pour détruire une liste. دونك إلا خدينا ليكزومبل النومبر بحال هكا يعني واحد لا ليست لي نومبر كترجع لينا لو نومبر ديليمون ديال لا ليست شحال من إيليمون واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. دونك كترجع لينا ثمانية. مين هي الصغير فيهم؟ الصغير هي حداش. ماكس كترجع لينا أكبر واحد هي 187. السورتيد هي كنكلاسيو لي زيليمون دوطخ كرواسونت من الأصغر إلى أكبر 11 12 انسي دو سويت. بالنسبة لديل النومبر يعني غنحيدو هاد لا ليست كاملة غتمشي يعني سوبريمي لا ليست. دابا نشوفو لي ميثود. دونك لي ميثود اشنو هما؟ دونك لي فونكسيون قلنا عندنا لين بالنسبة سورتيد ماكس مين انسي دو سويت يعني بريديفين فونكسيون عادي كنستعملوهم عادي. بالنسبة لي ميثود يعني خاص نحددو لوبجي في البداية يعني كيكون عندنا واحد لوبجي ولو نو ديال لا ميثود او ليست دي بارامتر. يعني هنايا لوبجي شنو كنقصدو به هو لو نو ديال لا ليست جينيرالمون. يعني مثلا الى نشوفو في ليكزومبل نديرو واحد الطابلو لو نو ديال لا بوين كنديرو بوين لو نو ديال لا ميثود و ليست دي بارامتر. دونك لي فونكسيون لي معروفين بالنسبة لي ليست عندنا لا فونكسيون append insert reverse pour donc append pour ajouter un élément insert pour ajouter un élément à la position كنحددو ليه la position فين غنحطو و reverse pour inverser une liste و index بالنسبة للاندكس كترجع لينا l'indice d'un élément. وبالنسبة لا فونكسيون remove donc la fonction remove permet de supprimer un élément d'une liste à la position يعني l'élément ممكن supprimer بلانديس يعني لانديس. ولا فونكسيون clear هي كنخويو لا ليست. دونك هما هادو نيت l point append يعني ajouter x à la liste l insert هنا l'indice i x يعني ajouter x à l'indice i. عندنا count عندنا ال اندكس يعني عطينا لانديس ديال اكس. ريفيرس يعني انفيرسيو لي زيليمون ديال ليست يعني نقلبوها. ال بون سورت يعني هنايا نفس الشيء ديال سورتيد بالنسبة لا فونكسيون. بالنسبة لا ميثود كنديرو ال بون سورت يعني كلاسي لي زيليمون ديال ليست دوردر كرواسون. وغنشوفو واحد ليكزيرسيس ابري دونك écrire un programme qui lit les notes. دونك هذا غنشوفوه من بعد. دونك حتى المرة الجاية ان شاء الله نديرو لي زيكزيرسيس.